الله ما شاء الله مثل الجرادة. لوين يا مسهل ولابس ثيابي بعد؟ بروح بخطب وضحى. اي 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 وضحى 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 ما غيرها. اي يقولون عم مطرود مسوي سوات والشرطة تبي تاخده. اقول اروح اخطب وضحى لاجل ما تظل لوحدها، تصير حلالي ببيتي ونجيب عيال. يا مال البين ياخذك وما يردك ابد. ومين قال لك ان الشرطة تبي تاخذ عمي طرود؟ انت اطرش ما سمعت، الشرطة تبي عمي طرود حي وميت. يا هبل يا خلف. ها. الشرطة تبي تبني عنا هان بالمضارب مخفر، ويريدون عمي طرود لجل مشورته ومساعدته. يمين؟ هي صج. يبنون مخفر؟ مخفر، police station. لك شو صار معك؟ ساعتين لحتى تظبط العرمة، روح ساعدهم هنيك، يلا خلصنا. خلص خلص يلا. حدا ممكن يروح يساعدهم. يلا يلا. إيه! اثنين بس، يلا لتشوف. يعني اثنين بس، انا وفلان وين فلان؟ جيب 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 تعال تعال. يلا لتشوف. بس بس بس. كرسي لهون، كرسي لهون، كرسي لهون، لهنيك. حطه لأقعد عليه. تعال عندي تعال عندي تعال عندي يا حبيبي، بسرعة بسرعة. اقول هذا وش هذا صندوق؟ هذا تلفزيون. الله، يعني هذا يجيب دعايات البنات يسوون ويجيب مسلسلات؟ هو بيجيب دعايات ومسلسلات، بس عندكم بالقبيلة ما بعرف شو بيجيب. يجيب افلام بدوي. لا جميل، سكر اسنانك عشان ما اكسر لك اياهم. ها حاضر سيدي. ليه هذا يحكي هيك معك؟ لك خلص خذ انت هلا وقتها. نزل التلفزيون. انا وين؟ أنا وين؟ يلا خفوها لشوف شو عم تساووا، وانت وياه ليش واقفين؟ يلا تحركوا من هون. يلا يا ولد، يلا كل واحد على بيته. يلا وانت كمان. من عندي خلي شيء. على مالك على مالك. يلا شوي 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 على الشاشة، شوي شوي. لعندي لعندي لعندي. لهون لهون لهون. كبر كوعك كبر كوعك. نزل نزل شوي، نزل شوي. وين هذه وين هذه؟ لهنيك لجوا. يلا يلا يلا. ها ايه تطمني.